مرحبا، عندي لكم فكرة حلوة في التصوير وأنا متأكد أنها بتعجبكم. مثل ما تعودتوا فيديو تعليمي صغير وسريع. يلا خلونا نبدأ. مرحبا، معاكم سعيد. اليوم عندنا تصوير غريب باستخدام الدرون. راح تكون عندنا النتيجة هذه وهذه وهذه. كل هذه الأماكن في مدينة زايد، وأنا لين الحين متعجب منها. على بالي ما في أماكن وايد حلوة للتصوير، بس يوم تطلع برا البيت تكتشف أن المدينة ترحب بك بأيادي مفتوحة. الفكرة اللي راح أسويها هني مش صعبة، الناس تسميها بدرون انسبشن، اللي مستوحاة من الفيلم المشهور انسبشن. اوكي، تخيل عمرك انت هني وعندك هدف راح تصوره، وهذه المساحة كلها، واذا الطيارة تطير هني فصور بالاتجاه هذا، بعدين بالاتجاه هذا وهذا وهذا. اوكي، توني واصل البيت. خلونا نرويكم كيف ارتب الصورة عن طريق الفوتوشوب. ما له داعي تعرف الفوتوشوب، بس اتبع الخطوات هذه وبتضبط عندك. اوكي، يلا خلونا نشتغل على الصور. حط الصور بالرام 1 2 3 4 5 6 7 8. تضغط على الصورة اول شيء تفتحها عن طريق الفوتوشوب. لما تفتح الصورة اول شيء بتكون عندنا هاي الصورة اللايرز، تضغط عليها دبليكيت لاير، تقول له اوكي. يكون عندك هنا اللون الابيض. ايش تسوي؟ تروح على الصورة، طبعا تفك القفل، تروح على الباك جراوند، اديت، فيل، اوكي. خلينا الخلفية هذه بيضاء، تحطها تحت. تضغط على الايمج كانفاس سايز، هذا الرقم تسوي له دوبليكيت. طبعا هذا رقم 7 14 وال5 0. ترجع هني على اوكي. عندنا طلعت هاي المساحه اللي تحت نفس المساحه اللي فوق عندنا. تبدا تحط الصور الثانيات، رقم 2 3 4 5 6. فتحط الصور. عندنا هاي الصوره اوكي. دق انتر، حدد المساحه اللي تبغاها. اوكي، رتبنا الصور الحين، بس هني عندنا الالوان مختربه، في عندنا صوره ناقصه هني. شوف هاي فائده الارقام. عندنا هني 5 7 8. نرجع 6. اوكي 6، نحط رقم 6. اوكي، طبعا بتكون فوق. ننزلها هني. وتضغط على الصوره هاي، تقدر تحدد الالوان مرتين. نبدا نغير الاضاءه. بتلاحظ في عندنا بعض الميول، يا انك تحركها يمين ويسار بالكيبورد. عندك طريقه ثانيه، كنترول تي، رايت كليك، برسبكتيف، المنظور، تغير المنظور. تقدر تسحب هنا تغير الصوره، تقربها ترفعها. غير هذا تقدر رايت كليك وورد، تقدر تحرك. انا طبعا افضل وورد الصوره بهذه الطريقه. شوي تضغط عنها، دق انتر، تروح الصوره اللي فوقها. كنترول تي، رايت كليك وورد. تضغط على الصورة هذه تعطيها لاير ماسك، على كل صورة تعطي لاير ماسك. يوم خلصنا بنرجع على الصورة اللي فوق هذه، فتضغط على الفرشاة بي، لأن حاطين الفرشاة الأسود فيبدأ يدمج. ليش؟ شغالين على اللاير ماسك، هذا النقطة المهمة. فبتبدأ ترسم مرة بين الفواصل. طبعا بعدين تقدر اللون الأسود هو يمسح. تضغط على زر الإكس فيرجع، فتقدر ترجع هني بعض الاشياء الناقصه. اعدل، تضغط وايد، فابدا انا اعدل يعني شويه بالضبط. شوف خربت، دقيت اكس اوكي، وتطلع لكم هالنتيجه. طبعا هذا شغل على السريع، مثلا انا في اشياء هني مش عاجبتني، فاضغط على الهيلينج تول. بالهيلينج تول تقدر تمسح الاشياء. شوف، تقدر تنظف المكان، حتى الفوز تقدر تشيلها. طبعا يوم تخلص الصورة هذه تدق على الفايل، اكسبورت از، تختار الصورة او الصيغة اللي انت محتاجها. تشيبك طبعا، اكسبورت اول، تختار المكان اللي تبغاه وسيف.
وكذي خلصنا، واشجعكم تجربونها لان بصراحه وايد ممتعه. واذا جربت سوي لي منشن في الانستغرام. ببدا ارفع فيديوهات بشكل متواصل، فيديوهات متنوعه وممتعه. اذا ما عجبك الفيديو تعرف شو تسوي، واذا عجبك الفيديو عط لايك، واذا حبيت الفيديو سوي سبسكرايب. نشوفكم على خير، باي.